عليكم. سلام. شلون الصحة؟ ان شاء الله زينين. الحمد لله. يابا، مثل ما تعرفون، احنا ماخذين مقاولة مال تنظيف إيه. ومحتاجين عمال. شو هو؟ بيكم حيل؟ شنو؟ يعني شغل؟ وينه؟ شنو؟ وينه؟ ايش يا اخي، اكل بسنوني، وينه؟ شنو؟ الشغل، الشغل يا اخي بسنوني. شفت همك غير اوزع الشغل. شو؟ هي بشغل. مو لعبة. بيك حيل؟ بيها كل الحيل بيه. ان شاء الله. إيه. بس ترى انا انطي 2 دولار. آه. 2 دولار ما تصرف. شنو ما تصرف؟ الله يخليك. يابا، ما تصرف. ليش ما تصرف؟ شو ما تصرف؟ قال البصل هسه. تبجون تقولوا ماكو شغل، مو هذا شغل، بس ما تشتغلون. وينه وينه؟ منو هو؟ الشغل، ايش اكله بسنوني. انت ايش تبرتني؟ ايه. ايش تبرتني؟ جيبه الشغل، جيبه، بس هاي 2 دولار ما صرف. ما تصرف؟ ايه، شوف زودها. شنو ازودها عمي؟ شنو تبي طماطم ازودها؟ البصل 800. شلون شغله عمي؟ حتى لا اكون ظالم وياكم، هاي 2.5 دولار، توكلوا بالله، يلا. لا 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 لا، خليها بالعدله ثلاثه. ثلاثة شنو؟ انت جاي تشتغل على بابل ولا عندك صيرفة؟ لا، ثلاثه. كل ساعة زيد شوية. ثلاثه، بس كل الحكي بيناتنا. آه. الدولار بش كثر اليوم؟ اليوم 2004. لا، اخليها باكر. شنو باكر؟ البارحه كان 206. عمي، جاي تشتغل على باب الله ولا جاي تصرف انت؟ لا لا، هو وين؟ قل لي ايش اكله؟ شنو هو؟ الشغل. ايه، يشتغل، انت بين شغل، راح اعطيك خوش مقابل. اخ، كتفي كتفي كتفي. ايش بيك؟ البارحه كنت كان تصير على الغاز. انا اخوك. أيوة. لا، شلون طالع الشغل؟ شو اسوي على باب الله؟ ما تقول لي شو اسوي؟ استريح خالص، استريح، خلي اوزع الشغل. وزع الشغل. يابا، هاي قبالتكم، هاي الشغل من هنا، هاي الشارع كله لحد الترافيك تنظيف، ويعني تلمون الاوساخ وياه الكراكه والمكانيس باللوري. قول يلا حتى اسجل اسماءكم، تنظرون هناك من اللوري. يلا، قول يلا، شويه شغل، يلا من شويه صباحيات عمي. وانا وين تعطيني شغل؟ ايش اكله بسنوني وياك؟ ايش يا انت مبين شغل. الحمد لله وشكر. حجي، شنطك شغل، انت شوي متعوب. إيه. ما راح اتعبك هواي. إيه. انت لك من هذا الترافيك نهاية الشارع، حتى لا تتعب. بس هاي اي، يعني حتى هاي عندي زلاطه، ايش اسلس اسلس، اها اها، واخلص لك، صدق كذب. زلاطه؟ زلاطه. يعني هذا شو نريد احنا؟ وين؟ من هو؟ الشغل. وين؟ ذبحتني بالشغل. يلا. تسلم. كذا. هاي اخاف تندعم السياره شيء. آه، إيه. زين. بس مثل الصدريه. هاي اخذها وياك. حتى شوفك، لا ذبها، هاي ما عندها مال شغل، حتى شوفك سياره خاف تدعمك ونوبه يذبوك عليه النوب. يا الله، خوش. النوبه العاده تجيب فصل ودي فصل. يا الله. يلا. يا الله. توكل بالله. توكل بالله، يلا صار. يلا، انا اروح اسجل اسماء واجيك. إيه. انت توكل بالله، ابدي. خوش. يا يابا، يا ابوي آه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها شنو؟ شو ما مشتغل؟ اللي يشوفه اكيد الشغل ما مشتغل عمي. على كيفك، على كيفك، بس انت اعصابك، استريح استريح استريح، على كيفك. شو استريح؟ أنا يلا. بس اريد اسالك سؤال. قول. السيارة تمشي بلا بنزين؟ لا طبعا، لا بنزين. رحم الله والديك، بني ادم يمشي بلا اكل؟ لا، الا اكل. آه، غير اتريق يا بعد عمك. حجي، رحمه لوالدك، تريق على السريع. إيه. وفض المقاول راح يحاسبني، راح يبطلني من وراك. صار دلل. تعال تريق ويا الوايس. ما اريد. ها شنو؟ هذا بصل. شو وردي بنفسجي؟ مو زارعينه وين شو تتريق وفضنا على السريع، صار قام يشرح لي. انا اذا ما اطق عيش بيدي وارتاح، اها، واخليه ينفض تنفض، اويلي يا ذا. يا يابا يا ابوي. ها حجي. ها. خلص الغداء؟ الحمد لله، الريوق عمي بعد عمك، الريوق تريق توني. ها، تعتبره ريوق؟ اي عمي بعد عمك، هسه بين ساعتك؟ هسه بال8:30. آه، شني ورا الريوق شوي استكانة شاي. كان شاي بعد؟ مو انا شني ما ارتاح، ايش انا على 13 هاي المزاج مالي ما استكانة يعني شاي. تاخذ جمجمه؟ أيوة. انت باقي مومياء يا جمجمه، انت كلك جمجمه. الله يخليك، اي والله انا شني بس خلنا نخلص اكل ايش من عدة مريم. هسه شفت اكل اكل، هو اشتغلت متر انت؟ بس خلنا اشرب خمس شاي. دقائق شاي. صار. حجي، ما ظل وقت. صار. انا رايح. هذا عصبي كلش. السلام عليكم. سلام، هلا مرحبا. ها خالي، خلصت شاي؟ اي والله كلش، خلصنا كلش. تتوكل بالله. أيوة. المراقب راح يجي فوقاي، يلا حتى تنظف. بس شني.